انا غير من الخلا ومجرده اما الجريد كنديرو فيه الشطابه. سيري خليني نقرا، قرا علي شي على الحب. اخترت الحب الحب الحب، فمن دون حياة الحب والعذبة. وسكتينا انت. نعم. صافي لبيتها. لاش غنطلع ندير في بيتك؟ واخا البيت، كنقول لك راه سيدي عبد الرؤوف هذه رجليه ولا لقاك هنا مشيتي فيها. على بالو غيجي اليوم حتى الغدا. ماشي غيجي اليوم، غيجي دابا. هو الى دابا. دابا. هو الى غيجي دابا. ماشي فين غادا؟ علاش اليوم في ايامات الله؟ الجمعة مالكي؟ في النوبه. ولي. فين غادا؟ راه تما الكوزينة ماشي بيتك. بلاتي اختي، نمشي للكوزينه نهز داكشي اللي خاصني. علاش؟ راجلي جاي. قولي له هذا كله. تيوكح ولد الكلبه كيوكح. خدي هاد الجميعة غتفضحنا. شوفي، العيالات كلهم مشاو لبيتهم، بقيتي غير انت، طلعي لبيتك. ايوا انا ماشي بحالهم، خليني نقرا هاد الشيء. شوفي، عارفه داك القراية اللي كتقراي، لا حصلتي راه انا اللي غنمشي فيها، ماشي انت. يلا صبي راسك، وحضي راسك. يلي صورتك بين عيني يدير قلبي تنسى تنسى تنسى. سيدي سيدي اسيدي، ادخلي، ما تحشميش، راه كاين غير انايا، ما تخافي، راه ما كاين حتى شي واحد. وسيدي الله يهديك، راه هضرت معاك، واش انا خاصني ديما نبقى هازك انا في يديا؟ انت راكي صديقتي وصاحبتي وضلتي معايا الطرقان وهزه سراري وهمي، ما تبقيش تحشمي انت. شو الدنيا؟ بسم الله الرحمن الرحيم، عاد عمراتك. على سلامتك الطاوس. الله يبارك فيك ابو صندله. ما باقيش تقول لي ابو صندله. انت تبقى تقول لي الطاوس. سميتي المختار. عبد الرؤوف. سلامة. الله يبارك. سلامتك. بخير. سلامة. لاباس. والله يوحشك، ما تبقاش توحشني، ما تعرفي ما عنديش مع البوسان ديال الرجال، واعر. سمعت شي اخبار بينا باغي تزوج. يا ربي السلامة، وكي درتي سقسي هاد الاخبار؟ واش انا راسي يلاه كنتشاور معاه، باقي ما تشاورش معاه انت سقسي الاخبار، كي درتي ليها؟ الملائكة ديالك. شكون؟ الملائكة ديالك صيفطوها ليا، غير انت نويتي هما يقيدوها لك بالعكس. ولكن بغيت نعرف واش هاد الاخبار صحيحه ولا انا سيد هيثم، زعما راك صاحبي وبحال خويا، ما تجيش تخبي عليا بحال هاد الاخبار. suis-moi. ها اللي قلنا. كاينه، غنتزوج ان شاء الله. غتزيد الرابعه؟ باذن الله. الله اكبر، على ما نودن. تجلس اصاحبي جلس، واه، ربي شاد عليا، لا عاد جيت من السفر وكنت ناوي ندوز عندك ونخبرك بكلشي، انت صاحبي وصديقي وما كنخبي عليك حتى شي حاجة وكاع سراري عندك، ولكن انا اللي ضرني في راسي كي درتي سقتي الاخبار، والسيدة اللي ناوي معاك حنا باقي ما فراسها ما يتعاود. وقفت عليا في المنام. ايه، وقفت معاك على في المنام، انت بن سنين انت. ريح، واش من نيتك باغي تزوج؟ باغي تكتف راسك براسك؟ اسمع، راه حنا بجوجنا، لا عين شافت ولا ودن سمعت، هادشي اللي كدير فيه راه خرج العقل. واه صاحبي واه، واش ما بغيتيش تشبع من الزواج؟ فين ما كتمشي كتلقى زريعتك. بزاف اصاحبي بزاف. شوف، هادشي راه عندك خطير، انا راك صاحبي وبحال خويا، انا راه لازم ننصحك. عيقت. بزاف. يكترك فين ما مشيت لك الزريعه. ولكن قول لي السي مختار العدول، انا شنو بغيت ندير؟ انا بغيت نتزوج وفي الحلال، ما حصلتني الا كنبيع ولا نشري في القنب الهندي. راه القنب هو اللي غادي تلوي على عنقك. تفكر ايام زمان يا صديقي، وعوض ما تزوج نوصل لك ذاك المقام، عل وعسى تمسح ذنوب، هادشي لا بغاو يتمسحوا. ذنوب؟ انا قاتل كنيدي وانت كتحسبني ويما زمان نسيت القرعة وكاشي ويلا لا، داك الشيء راه ايام زمان، صافي، عفا الله مع سلف. انا باغي نتزوج على سنة الله ورسوله، ما حصلتني الا كنبيع ولا نشري السطله. الله يهديك الله يهديك، انا راه خايف عليك، خايف عليك كلام الناس القهاوي والركاين، خايف عليك لا تطيح في الحرام. ويمشيو يعاودوها الجهة اللي ضراهم. شي بنادم الا كان عنده الزواج شوكه في الحق، انا الزواج عندي راه حلو. دير كي العسل في الحلق. الزواج راه زوين بنين، خاصة اللي كان مع مثنى وثلاثة ورباع. وشكون هاد المتعوسه؟ خالتك. كيفاش خالتي؟ واش بانت لك انا عندي شي وحده في هذيك الدار متعوسه؟ الله يهديك. واش دابا انا يا صديقي شافوني الناس؟ السناره. لا هو الطيارة. انا دابا لا عرفت الحماق ودرت لي خاطر، واش كتعني بلي انا حمق؟ لا. وسيد ولدي كيتزوج بنت الاصل نفسها، وملي غتشوفها غتعرفها. وهذوك اللي عندك القبة اش غدير معاهن؟ كل وحده عندها بيتها ورزقها كيوصل حتى لعندها. وانا راه خايف عليك من هاد الشطارة تقرا بالغلط صنداله. داعش صندالتك العدول، وراك معروض عندي العشاء، وملي غتجي غتشوفها وغتعرفها حتى انا دايرة كي شي فلوس خارج من البيضة. الله اكبر. عاوتاني ود انت الله يهديك اصاحبي، راه خاصك تحس بيا وتفهمني. هذا هو المشكل يا عبد الرؤوف، راني حاس بيك وفاهمك. راه ريحه العشاء كتشمل من العصر. دابا نمشيو نشوفها، زعما نمشي معاك للدار. لا لا، نمشيو نجيبو الخبز مع العربي. ومن بعد نمشيو آه، نمشيو نشعلها. يلا. ايه نمشيو نشعلها. يلا. وتسير من القوالب، راك معروض العشاء ديال الغدا. واليوم؟ اليوم عشايا بوحدي، ملي تكون جاي غدا ما تنساش تجيب معاك رضوان العادل. ورضوان تا هو. وال registre. غدا. غدا. في العشاء. ان شاء الله. ما تنساش. باذن الله. غدا انا معاك انا. دابا راك عليا سلامتك عينيا. يلا. لا حول ولا قوة. طيار عاد حطاتني طيارة تلف لي قلت العبد يخطفوا. وهاب يا مولاي، واللي بيتو ما لقيتو، اللي ما بيتو سلط الله عليا. وربي يا مولاي. Oh yes. واللي بيتو ما لقيتو، واللي ما بيتو سلط الله عليا. وهاب يا مولاي، والزين اللي في السطح ودوا المراح يشوفوك الناس. واه يا ربي يا مولاي. Oh my God. واللي بغى يشوف يشوف، واللي بغى يموت يموت، واللي بغى حلاله يجي. جدي جدي غدي غدي. دابا بغيت نعرف واحد القضية. دابا هذا دابا واحد، اسمح لي، اسمح لي. ويلا هو قلت عاد نقول انا. بلاش بلاش. اجي نقول واحد الحاجة. نعم. دابا انت تدور وتجي قلت لي هنا بحال الرواية كل مرة. انا الرواية ديالك لاله الغالية. وسير الوهاب راك من قبل يجي عزيزي وحصل. يا. واجي بعدا. نعم. ياك قلتي غتقول. وانت قلتي لي نوي. ايوا قول دابا، انا نسمعك دغيا وقصة الكلام. واخا لاله الغالية، جداتك باش نقول لك عطفي وحني. بغيتي الباروك؟ ها؟ وزعما نحل يدي ولا رجليا؟ لا لا، بغيتك تعطفي وتحني. خليهم بجوج. لا لا، عطفي وحني مني، انا بغيت سميتي نقشيها في قلبك. ايوا راه سميتك منقوشه تما في السم اللي عطيتك ها بنادم. سميتي منقوشه هنا؟ دابا هذه سميتي؟ هذه ماشي سميتي. واش انا سميتي سليصان؟ ولا انا كتبت لك تما، نقص لك سليمان. وهذه الميم هذه؟ هذيك الميم ديالي انا، كنديرها فاخره وزوينه وعاطيه للعين. اه سليمان. المهم انا ديري في قلبك ان ديالك. ويلي واحد je t'aime، je t'adore. لاله الغالية، جيت عندك باش نقول لك واحد الحاجة وغنمشي بحالاتي. انا البارح كنت ناعس وانا نحلم بك، وملي فقت وانا نكتب عليك قصيدة. ويلي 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 ويلي. قصيدة كتبدا اسمعيني مزيان دابا. إني خيرتك فاختاري، خيرتك ولا خيرتك؟ لا لا لا، ماشي هذيك. عاشق انا بنت الثلج. ما كنعشقش انا بنات الثلج باردين، انا ولد الشمس. انا نسيت الفصحى، نهضروا بالدارجه. حبك القمر. هلال ولا ماشي هذاك، هذه ديالي انا. الى هذا الى هي ما سخناش. إيه صافي، دابا سمعيني انا وسكتي. صافي. انا غنغنيها كاع كاع، هذه راه ديالي انا. وغني. اجي نقول لك انا ونحكي لك حكاية ماما، دنيا داتني المجابلات الوايا شفال هادي. غالية. نعم دادا. اجي هنا، اجي زين تما، اجي لعندي طيري. ها انا. بغيت غير نفهم شكون هاد الحمار اللي كينهق. لا ما فهمتيش، هذا واحد البوهالي جاي طالب صداقه. سمعتوا العيالات؟ قالت لكم هذا غير واحد البوهالي باغي شي بركه. دابا عطيني شي حاجه نمشي بحال ماشي كثير هاد الخبز، انا ما نعطيش كثير هاد الخبز. البوهالي مول البالون، قلتي لي دير النية، درت النية بغض البحر. دابا انت اللي كتقعقع عليا، ايوا كون سوبرمان ومشي عند عزيزي وخطبني منه. خبز هذا. انا فرحتيني مكتوبه. ايوا قرا هاد الكتاب وعرف منه المعنى والمقصود من يكون قلبك معلق ما بين الصدره والنخله. فهمت دابا، بغا تقول النخلة زعما النخلة كتعطي التمر يعني تمر، والسدره كتعطي النبك، شي نبك. لا ما فهمتيش، دابا سير تلبك وانت متمر. اجي نقول لك انا احكي لك حكاية يا دادي وجابتني من ويا شحال هادي دموعي زالوا. ضوي الوالدين على ربي، راه الكمال الكمال فراسه. واه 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 يا محبوبي ياه، إلا لقيت الزين ديرو حداك، واه يا فين غادي، واه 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 يا محبوبي ياه، إلا لقيت الزين ديرو حداك، واه يا فين غادي ياه. صافي مشى. مشى. ايوا مشى ودا قلبك معاه. يا ودي دا قلبي وروحي وفؤادي وعقلي كله مشى معاه. الله، سير يا سليمان، سير يا سليمان، هنا يحرم فيك شي عظم. امين. ايوا عاودي لي شنو قال لك وشنو قلتي لي. ما قلت له ما قال ليا. ويلي ما يمكنش ما هضرش كاع. ما هضر ولكن غنى لي وغنيت ليه. هذا حتى الانسان يبقى يغني يمشي بحالته حتى يجي شي واحد يطيرك من حدا وديك الساعة تيغني على الاطلال. يا ربي الله يحفظ الله يحفظ، ما تقولش بحال هكا، لا وزعما هو قال لي قال لك قال لي. وعاودي لي الحبيبة ديالي، عاودي شنو قال لك. قال لي باللي بغاني نقشلو سميتو في قلبي، في قلبي. الله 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 على مر الغرام سلطان وما يدير، هذا هو الحب يا الغالية، هذه هي الربطه الزهريه، هذا هو بطل تسوليني انا اللي ما عمري ما جربته. دابا خليك مني وخليك من سليمان، اللي كيهمني في هادشي كامل هو انت. انت كيفاش كتستقبلي باش كتحسي؟ واش غادي نقول لك الصراحة، انا بعدا كيجيني ظريف وكيضحكني. حكيتها كيضحكني. ايوا اش بغيتي انت؟ اش بغيتي؟ غير اجي نضحك المراة، راه التخصص ديالهم هما يبكيو، حمد الله اللي كيضحكك. لا انا كيضحكني وملي كنكون معاه كنحس براسي روحي خفيفة بحال ريش النعام. ملي كتكوني خفيفة بحال ريش النعام شنو كديري؟ كان اويلي طرشتي الراجل. اويلي نطرشو انا فوق هو لتحت. ايوا شنو؟ كان اويلي حكرنا، شنو هي هادشي؟ قصدتي ناموسه؟ ناموس كاع ما كاين، ولا كان سديت السرجم. الرضا اش كتسقفوا عليها السخط ديالك؟ اش طاق لي هذا؟ يا راه لقيت اللي خصني تحلي الباب والسرجم ديال قلبك. يمشي لدارو ينعس هو مرتاح كاع داك الشرجم. ايوا ديك الساعات خلي لها شي 5 دقائق ولا 10 دقائق زايده، نبقى معاها انا في السرجم. ولكن قبل ما تسدي السرجم.